كنت أتمنى أظهر وجهي كل فيديوهاتي، بس للأسف كاميرا موبايلي ضعيفة ودقة التصوير جدا تعبانة. لا إضاءة عندي، لا مايك، لا معدات تصوير، وهالشي خلاني مرات أحس بإحباط. لكن السؤال اللي يدور بعقلي، يا ترى هل راح أنسى حلمي؟ طبعا لا، لأن اليوم اجى الوقت المناسب اللي من خلاله راح أصور فيديوهاتي حتى وإن كانت دقة التصوير متوسطة. راح تسألوني شنو سبب التغيير هذا المفاجئ، وراح أقولكم ما أدري. لا شاقة وياكم. سبب التغيير هو تعليق أحد الأخوات اللي بصراحة زرع بداخلي بذرة الأمل اللي انطتني طتني طاقة إيجابية، واني جدا أشكرك يا أختي لأن طيتيني هاي الطاقة الإيجابية. راح أخليكم مع التعليق. صراحة استنتجت من هذا التعليق انه الانسان مو لازم يكون عنده كاميرا غالية. الانسان اذا عنده رسالة لازم يوصلها، وراح توصل حتى وان اذا صورت بموبايل شو اسمه هذا ابو الدب، ما ادري ابو الدمعة هذا القديم. لان 8 كان عند والدتي كنت اصور بيه. فالمهم مختصر الكلام، اتأكدت انه الانسان مو مهم يمتلك معدات وادوات تصوير غالية، المهم يمتلك رسالة، لان الانسان اللي يمتلك رسالة راح يقدر يوصل هاي الرسالة ان شاء الله باذن الله تعالى. فرسالة لكل صانع محتوى يريد ينشئ قناة على اليوتيوب ويكون صانع محتوى مبتدئ، نصيحتي لك استمر وابدأ بالامكانيات اللي تمتلكها، لان مو مهم الانسان يمتلك الادوات الغالية حتى يوصل لحلمه، المهم انه يمتلك ادوات بسيطة يقدر من خلالها يبدي حتى يحقق حلمه. اذا شفت هذا الفيديو لا تنسى اللايك والاشتراك، واتمنى انه تدعمون القناة لان هاي القناة هي قناة محتوى تعليمي وتحفيزي باذن الله تعالى. مع السلامة.